كي نحكي معاك مليح والطقس راهو بارد، شكون أسدية خمسة وخميس عليا حوطة وقرن غزالة، وين ال commentaire؟ نحبك مية في الحلال حلال. يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني، ولد عواطف حبك واني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. سكتي موزيكا يا وليد. مساء الحب والأمل. هذا روح الله والروح القدس، أكسيل المظفر الثاني من منفاه الباريسي المؤقت يحييكم ويشد على يديكم كالعادة. نجموا تعودوا للموسيقى الولاد مرة أخرى. Vous me faites plaisir, vous voulez remettre votre déguisement, vos déguisements. يو يو. خاطر le temps que ما ترد بالك ما تظهرش في الكاميرا كي ترجع voilà. C'est pas grave, c'est pas grave, non, non. Je profite, c'est pas grave, c'est pas grave. مش ظاهر برشا. نخرج بنظرتي محلى يطلع في اللعبة وين. Vous remettez vos déguisements. يخطبني ربي وشهد. نعدي لكم باش نجيب لكم اولاد عواطف باش يشرحوا لكم مباشر وبعد نعاودوا نحكي لكم القصه. ولد عواطف حبك واني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. Prenez votre temps, prenez votre temps, رجلوا تعقل تعقل. انا وانت عواطف نقولوا بالبنات، شوفوا محلى شعري ومحلى العضلات، راني نعمل مزيح كي نحكي مع بنية والطقس راهو بارد. مش تروح شوف كم المبلي. وين ال commentaire؟ نحبك مية في الحلال حلال. يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني، ولد عواطف حبك واني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. جيت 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 جيت. Vas-y, publie ton truc là et tu vas la voir. توا الاغنيه دي نتاع ولد عواطف ولا ولد شرقيه ولا ولد غربيه مع Let's go, let's go. وقف الموسيقى. ولد عواطف حبوا آية في وقف الموسيقى بوكس. Stop music please. نشوفك تطلع في ال live والناس تتفرج فيك. ايش بيه المشكله معاكم طلعتوا الناس كل كرهتوا يا ديني، لا باش تعاودوا تلبسوا لي اسمعني. يو يو. Vous allez vous la refaire la danse. الناس كل كرهتها تعاودوا قالوا تعاودوا لنا. Tu peux pas, il y a 300 personnes là qui regardent. ايه bien sûr. ها باش يعاودوها لكم الرقصه باش يعاودوها لكم 331 personnes بالذات هما تفجعوا مسكين. انا ما كنتش نسخاب وهما مش يتفجعوا باش يتعاودوا هاي وراجعوا الوليدات. وهذه بنتي الاولى يا حبيبي يا حبيبي هاني جيت. هذه شيء. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. جيت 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 جيت. شوفوا محلى شعري ومحلى العضلات، راني نعمل مزيح كي نحكي مع بنية ما عادش يراو. كبيرة الصبح حتى تحب تطور حتى مش عارف خدمة منهم. يا حباني يا حباني يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي هاي هاي عرف هذا هاو جنبري كان هاو جنبري هاي. هاني جيت. حبي جاني. هاني جيت. حبي جاني. حبي جاني. تو عجبتني لابسه ماسك ووجهك خايفه منكم مرعبين المسلمين. ها بصح حتى وانت وجهك خايف ما يبيعها. شنو هو؟ اش فما؟ ربي جاي اش فما؟ J'ai rien compris. قلت يكون شنو؟ يمشي ما تحكيش انا ليش تعيش هذا؟ عاودها الموسيقى عندنا الحكايه هذه. C'est pas يا possible. يا كيش ولد تعيش؟ عواطف في الميكرو. الحب ولا لا Viens là, viens là. Dans le cadre, vas-y, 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 mon petit, viens là. حط يا حبيبي يا حبيبي نحب نسمع هذه محلها الغناية. عاودها هي بيدها هي بيدها. اسمع انت كان مازلت تهرب ورحمة امي الكريمة. اذا ما نجيبك لهنا ونحي لك ال masque. D'accord؟ مازلت على راك. لا شكون، لا شكون. تبي لا تقولي اسمع اسمع اسمع، نحب نسمع، نحب نوريهم. وهي قالت لي راهو محلي هذا يا حبيبي يا حبيبي سمعتني هي ماهوش قال. والناس تتفرج فيك، تحكي عليا ليل نهار، خلتني نموت عليك ونحمد ربي حماك عواطف. نعملوا طب نسيت ايدينا نسيت شبابك ايدينا الدنيا ايدينا مع بعضهم. انا نغير عليك. مع بعضهم ريت ايدينا كلها voilà كل واحد هاك ونعملوا ماندريت. تستهرب من كلمة قلبك ولا نحيلك ال masque. عواطف. عواطف ايه او انت مش خايفين منكم يا مرعبين يا مسلمين، هربوا يوم بالماسك وهربوا منكم. نحكي مع بنية نشوف حبي ايه. Il y a 945 personnes qui me regardent là. Presque 1000 معناتها stade اللي يتعبى. يا يا مش ولد أشهر عواطف الليل. في الميكرو. حب ولا لا جو. Vas-y, vas-y, vas-y. عواطف راهي قاهر لي قلبي. حط في الكادر، حط في الكادر. ما نخرج الكادر. غلطي ما احنا يطلع في اللايف وينحي المريولة يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني ولد عواطف حب اخواني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي تي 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 تي. انا ولد عواطف نقول لكم شوفوا محلى شعري ومحلى العضلات، راني نعمل مزية كي نحكي مع بنية وتحت راهو بانك شكون حسدية خمسة وخميس عليا حوطة وقلب زينة وين الكومونتير نحب بنية في الأحلال أحلال. يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني يا حباني ولد عواطف حب اخواني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي حبي جاني. هاني شي تي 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 تي. بصراحة Oh là là, c'est du citron, ça. Ouf. مقوي. بصراحة معناتها ال spectacle هذايا معناتها c'est un spectacle désolant. الناس هذو ما نعرفهمش برشا وليدات معناتها نعرف شويه خايفين حتى ولو بالماسك معناتها. توجهم خبي دينهم هاك وخايف منكم. Vous vous rendez compte à quel point vous faites peur aux gens؟ شكل باب. Vous vous rendez compte à quel point معناتها ولاد صغار ابرياء هذوم اللي كانوا يشطحوا القبيله راهو c'est des enfants ما عندهم حتى خباثه ولا la preuve. هاكم شفتوا قدام عينيكم تو واحد مخبي وجهه ما يتراش شكون ويهرب ويقول لي ولدي ما يعرف يخاف وتخاف. C'est horrible, non؟ C'est pas horrible؟ انا franchement je suis perturbé، ما عادش نعرف شنو عندي باش نقول، ما عادش شنو تو. انا مشكلتي انا ولد عواطف برشا، انا مشكلتي ولد عواطف وطلع فرخ صغير محلاه ويضحك ويضحك وزيد وفما مش ابداع، فما musique مش musique، فما رنه حاجه moderne وزي. واقف dans une position pas très à l'aise، je suis dans un hôtel. انا مشكلتي ولد عواطف توا الحقد نتاع الشعب التونسي كله s'est concentré في ولد عواطف. انا قعدت بيت ظاهره عجيبة، نقابل برشا توانسة، كل ما نقابل توانسي يقول لي جا البريكه تسب في ولد عواطف، ولد عواطف، سيب وربي ولد عواطف. انا ما نسب في حد، راه انا ما نسبش ولاد صغار، انا نسب في الدولة، انا نسب في الدولة، انا نسب في الجيش، انا نسب في وزارة الداخلية، انا نسب في القضاء، انا نسب في البنوك، انا نسب في الشركات متاع النهب، سواء المحلية اللي تابعه للمراكز الدولية، سواء الدولية مباشرة، سواء انا الحقد متاعي لازم يتوجه لقطر، لتركيا، الامارات، السعودية، للغة العرب، لدين العرب، لشكل العرب، لتفكير العرب، للباس العرب، لاسم العرب، لدين رب ام العرب اللي بركوا علينا، اللي هو البيدو ما يتبركش عليه. سقط المتاع تاع الحضارات ولينا نحن نتسماو بهم تونس العربية. ينعم دين ربك، ينعم دين ربك، تونس العربية او السعودية، السعودية التونسية. علاش مش السعودية التونسية الزب؟ ها؟ تونس العربية، علاش بالقحبة السعودية مش هي تونسية؟ مش نحن علمناهم لغتهم والمعجم اللغة، معجم اللغة العربية كتبوا تونسي، أول dictionnaire بالكرومبيت كتبوا تونسي، نحن علمنا دين ربهم لغتهم، علاش مش السعودية التونسية، تونس العربية؟ شفتوهم قبيلة الوليدات اللي عملوا لكم petite chorégraphie تهبل محلاها improvisée، خافوا من ربكم. ريت قداش ترهبوا في الوليدات الصغار وتستفعلوا في الولاد الصغار. ألا فلعنة التاريخ علي وعليكم. سلام على جلال بريك، وأن لا ثورة حتى النصر.